سلام المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كلشي مزيان. هيا ناضنا ديال بكري في هاد الصباح تندير انا فيها الحرشه. نديرو ان شاء الله الحرشه ديال العواد. انايا درت الزعتر، وهنا درت مرساطه خضراء قطعاتها، وهنا درت الزرع ديال القمح. ديال القمح السميده. وهنا درت السميده. غادي ندير ايوا شويه. هادي غتعجن. يلا بسم الله. صباح الخير المشاهدين، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ بسم الله. نديرو معكم الحرشه ديال العواد. الملحه، هذه مرسيطه، ديال الزعتر، هذا الزعتر. بسم الله. تدير الماء دافي، غتجمعها معاكم. بسم الله يا ربي. ونهبطوها ونمشيو نشعلو العافيه. دابا في الفراح ديال العواد. هاي ان شاء الله يا ربي. فما تدلكاش بزاف، غير شي شويه تتجمعها تجمعها وصافي. تديري فيها العشوب اللي يكون فيها لا زيت لا حتى حاجه، وتجمعها هانتوما المشاهدين، القناه ناديه هنايا. حنا تشعلنا ديال العافيه باش نطيبوا الحرشه. نطيبوا ان شاء الله الحرشه اللي عجبنا معاكم. نتمنوا من الله تعجبكم. حدا الطبيعه، خالتي ربانيه الفران هنا راه كنشاركاتو معاكم. ها هو الشرطه، كلشي حدانا، الزيتون. انتم انا دي باقا تشعل العافيه. انا غادي نرد المردود ديالو. ايوا دابا غترد المردود وغتخليه ان شاء الله يسخن. خلينا نردو هاد. ديري يسخن حتى يسخن مزيان، عاد طيب الحرشه ترميها. بسم الله. ها نتوما دابا تخليه يسخن، ملي غديروا رجعوا معاكم. 4 تنبدا تنخاف. ماشي مشكل. ها نتوما المشاهدين، ها هي هنا شعلاتنا ديال العافيه، شعلتها مزيان. نتوما المشاهدين، داكشي ديال العروبيه. ها هي ناديه دارت حريشه وبنتها. اي والله الا حريشه وبنتها. الطبق بسم الله يا ربي. بعدي وجهك ناديه، نشدوك شي اختي. درتها بالسميده ديال الزرع النيز، ما دارتش السميده ديال سميتو. هانتوما اختي مع الصباح كاين البرد تتكحزي حتى الكالون سخون. غديريها على المردود هكايا. هانتوما داك الدخان. غنديرو بخني. ها هي دابا ان شاء الله. وملي غطيبها ونرجعوا معاه. هانتوما المشاهدين، ها هي بعد ما طابت طبقا نحيدوها ونديرو ان شاء الله الصغيره طيب ونرجعوا معاكم.
ها هي نادية دارتها في الطبق. اي دابا هانتوما المشاهدين، ها الحرشة ديال العواد عجنوها نادية وحبيبة طيبوها على العواد، و شنو هاد مليوية حتى هي طيبتها تما. انا ما كنتش حاضرة معاكم. لا ما طيبناهاش، ما كنتش حاضرة، كنت باقا ناعسة. ها انتم خوتي مع شوية د العسل، الزيتون، الزبدة بلدية والزيت البلدية إلى آخره. المهم هادشي كيمشي مع داكشي بلدي، كيمشي كلشي بلدي. ونتمنى إن شاء الله هاد الفيديو يعجبكم أخوتي، وشكرا لكم وسنة سعيدة. هذه هي كيكة ديالنا حنايا. والمهم شكرا لكم المتابعة ديالكم أخوتي. يلا قولي بسلامة حبيبة ونادية. بسلامة المشاهدين. يلا إن شاء الله.